بسم الله الرحمن الرحيم. معكم قيس الخنجي. سعيد أني أكون متواجد في تيدكس هذه السنة. اليوم راح أتكلم عن مشواري في ريادة الأعمال. بس قبل ما أبدأ في رحلتي في ريادة الأعمال راح أتكلم عن كيف بدأت وإيش هي المحفزات اللي خلتني أني أبدأ. طبعا اشتغلت في القطاع المصرفي قرابة 4 إلى 5 سنوات. هذه الوظيفة أهلتني من ناحية الخبرة، اكتسبت خبرة، لأنه أي شركة تبدأ أكيد راح تتعامل مع القطاع المصرفي سواء كان بنوك أو جهات تمويلية أخرى. قررت في 2010 أني أبدأ شركتي. طبعا أيضا محفزات أخرى كوني من عوائل تجارية في السلطنة. ف وكنت أيضا ولا زلت عضو في منظمة رواد الأعمال فرع السلطنة. تقريبا نتكلم على 17,000 عضو في العالم، 50 عضو في السلطنة. كل هذه المحفزات شجعتني أنه أبدأ تجارتي الخاصة. طبعا أطلقت قيس المتحدة للتجارة في سنة 2010، واستمرت الشركة قرابة ال3 سنوات. كانت شركة جدا بسيطة، الواحد كان يفكر أنه يجيب منتجات غير متوفرة في السوق، لكن طبعا ما كان كفاية. دراسة السوق، الأمور التسويقية أيضا كانت يعني ما طبقت بالشكل الصحيح، فالشركة لم تصمد أكثر من سنتين ونص تقريبا. ما عمل دراسة جدوى، هذه واحدة من الأشياء اللي استفدتها وأنا ماشي. أيضا المنتج لم يكن ذو علامة تجارية، هذه واحدة من الأسباب اللي قطاع المنتجات راح يعاني إذا الاسم ما كان موجود أو متواجد في السوق. يعني تخيل حتى لو الاسم كان قوي تحتاج إلى إدارة تسويقية أيضا قوية. فقررت أنه أبدأ شركة أخرى، وبدأت بشركة عبارة عن في عدة نشاطات. النشاط الأول كان التعاقد مع الجامعات والمستشفيات. كنا نرسل المرضى والطلبة إلى جامعات ومستشفيات معينة متعاقدين معها، وناخذ نسبتنا من هذه الجامعات أو المستشفيات. لكن أيضا في وقتها التسويق ما كان قوي، لأنه عوامل التسويق ما كانت متوفرة قبل السوشيال ميديا مثلا أو قبل الأمور الأخرى. فالشركة هذه أيضا استمرت، أو النشاط هذا في الشركة هذه استمر قرابة السنة ونص. حاولنا نتفرع في أنشطة أخرى من الطاقة البديلة، سواء كان طاقة شمسية أو كنا متعاقدين مع شركة إسبانية لقراءة العدادات الرقمية، السمارت سيتي أو سمارت ريدرز. طبعا هذه الخطوة لازم يسبقها توجه حكومي. الحكومة لازم يكون عندها توجه في هذا المنطلق. هذاك الوقت أنا أتكلم على قبل يمكن 10 سنوات أو أقل شوية من 10 سنوات، ما كان في توجه، لأنه في عوامل اجتماعية كانت راح تضر يعني بهذا القطاع، لأنه قراءة العدادات اليوم قراءة بشرية. إذا حولناها إلى قراءة رقمية أشخاص راح يفقدوا وظائفهم، فالتوقيت ما كان يسعفنا. الفكرة كانت جيدة لكن يمكن تطبق في المستقبل، كان في هذاك الوقت ما كانت الفكرة المناسبة في هذاك الوقت. طبعا هذه شركتي الثانية. الشركة الثالثة بدأتها تقريبا قبل 8 سنوات، وبعتها قبل سنة ونص. حصلت عرض ولله الحمد. الشركة كانت عبارة عن معمل كنا نصنع فيه أجهزة اسمها جينيسيس انترناشونال. كنا نصنع أجهزة لفحص عينات البترول. كانت شركة فريدة من نوعها في المنطقة، فخبرتي كنت أجيبها من دول مجاورة، من الهند، من إيران ودول أخرى. استمرينا قرابة 8 سنوات. كنا نبيع أجهزتنا في السلطنة وخارج السلطنة ولله الحمد. في شركة ألمانية مختصة بهذا الموضوع مقرها الإقليمي في دبي، جت قبل سنة ونص ولله الحمد. عرضت علينا عرض، بعد نقاش وجدال طويل اتفقنا على سعر معين وتمت البيعة ولله الحمد. بعدين بدأت الجائحة. يعني أقول الحمد لله أني بعت في التوقيت الصحيح، لأن اليوم إذا ما بعنا الله يعلم إيش كان الوضع. فالحمد لله على كل حال.
طبعا عندي اكثر من بروبوزل حاليا اني ابدا شيء جديد، لكن الوقت ما يسعف، كون في وسط جائحه. بس الافكار ما تتوقف، فعندي مجموعه افكار باذن الله راح ابدا شيء جديد. هو عامل فقط الوقت، المكان المناسب، والواحد يقول غايته، لانه اذا ما الواحد ما بدا اليوم متى راح يبدا؟ لازم تكون جاهز. نصيحتي للشباب انك تركز، الفكره لازم تكون جيده، توقيتها لازم يكون جيد، موقعها لازم يكون جيد، لازم يكون معك اشخاص ذو كفاءه عاليه، كثيرا من الصبر، دراسه جدوى محترفه، خارطه طريق عشان تنفذ الدراسه. الارقام، انا دائما انا كقيس احب انه اشوف ارقام، لانه هي اللي تساعدني في اتخاذ القرار. طبعا هذا مشواري في رياده الاعمال بشكل مختصر، وهذه رسالتي للشباب، انه لازم تبدا اليوم، غايته اليوم. اذا ما بدات اليوم متى راح تبدا؟ يعني في عوامل طبعا الواحد يتحذر منها، لكن دراسه الجدوى كفيله انه الواحد يقلل من عوامل الخطا او عوامل الرسوب في المشروع او الفشل في المشروع. انا ما احب كلمه فشل، دائما استبدلها بكلمه تعثر، لانها اقل وطئا على المستمع، على المشاهد. فالتعثر ممكن، لكن هو محطه فقط. اذا تعثرت هي محطه تتعلم منها الكثير، تبني حال نفسك للمستقبل، وان شاء الله المستقبل مشرق. طبعا بس حاب انه اذكر ايضا انه انا عضو، او كنت عضو في مجلس اداره في عده شركات، منها اونيك اسماك العمانيه، مسقط للتامين، وصندوق تنميه مشاريع الشباب شراكه موجود فيه لليوم. فايضا شراكه من الشركات التمويليه، الصناديق التمويليه اللي موجوده في السلطنه. هذه رسالتي بكل اختصار، اتمنى التوفيق للجميع، وان شاء الله نلتقي على خير. ربي يحفظك.